ليه لا يا معلم، ليه لا، لحظة لحظة بشوي، لا تحكي لي على ربح، لا تحكي لي على دخله، لا تحكي لي على un zéro، لا تحكي لي على حتى شيء. لحظة لحظة يا معلم، الساعة خلينا نفهم. يا اخي اليوم ولا اللي يخسر ما عادش يعتبر روحه خسر، c'est bon. معناها نشوفوا l'entraîneur ماشي لل arbitre، الجوارات زادمين على ال arbitre، يديروا شيء عيب. راهو هذه فضيحة لكرة القدم التونسيه. رانا خلينا نكونوا واضحين، راك اليوم لك تلعب finale Champions League، لك تلعب نهائي كاس عالم، لك تلعب من عريش درا شنو. ليه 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 يا معلم؟ مانيش هكاك، راه عادي تربح وتخسر عادي، اما انه تشوف l'entraîneur زادم على ال arbitre وجوارات زادمين على ال arbitre، انت اليوم كانسان تعمل رده فعل، بالنسبة لي راك تضر كره القدم التونسيه. نحينا من ال club ونحينا من l'Espérance، ندخلوا نحكيو على الماتش، الماتش اللي فيها un zéro. راني ما نتصورش اليوم ال Club Africain سرقت الربح نتاعها، وما نتصورش اليوم الترجي الرياضي التونسي ما استحقش انه باش يخسر. خلينا الساعة نكونوا واضحين. بالنسبة لي انا كيما عودتكم، البداية باش تكون باحسن ملاعبي في المقابلة. اليوم لا تقول لي هدف العبيدي اللي غاية في الروعة وتنجم تحكي عليه كل شيء، اما بالنسبة لي انا احمد خليل confirmation. ثلاثة مرات نختاروا احسن ملاعبي في milieu terrain. راني كي نقول احسن ملاعبي، ملاعبي رجع لي من بعيد، وملاعبي يشوف confirmation اللي يعملها لي في وسط المقابله، تلقى engagement على الكره، تلقى الملاعبي فوق في وسط ال terrain، تلقى récupération de balle، تلقى deuxième balle الكل presque عنده هو. يا معلم انا اليوم ما نختاركش احسن ملاعبي في المقابلة نتاع الديربي. زاد كيف كيف حمدي العبيدي اللي coaching ناجح من المدرب، ونرجع نحكي اكثر ب les détails. اما الساعة خليني نحكي على جمهور النادي الافريقي اللي اليوم تحب ولا تكره، راهو اليوم بالرسمي جمهور خرافي، جمهور غير عادي، دخله غير عاديه، spectacle عمل لك اليوم في وسط ال terrain، وبصراحة راهو يستحق. وكان فما فئة اليوم مصدومة في جمهور ال club كيفاش عمل ال spectacle هذاك، راني بصراحة نقول لك لهنا ما تعرفش انت جمهور نتاع ال club. وكان انت ماشي في بالك اللي الحاجة هذه جديدة و public l'Espérance ما يعرفش يعمل حاجات هذاكم، زاد كيف كيف نقول لك راك ما تعرفش public l'Espérance. اما اليوم خليني نحكي على الجمهور اللي بصراحة غاية في الروعه، غاية في الابداع. نعرفوا اللي دخلت تكون من الاول، اما هو يا خويا صدمك صدمك deuxième mi-temps فيها كورة من علي على عمري اللي بالرسمي راك عقدتني يا شيخ، انت سايب عليك من الكوره، برا امشي تلهي في حاجة اخرى، خاطر اليوم راك تحب ولا تكره يا معلم، راك مليع بيتكور في l'équipe senior، راك سوى تكور في الترجي الرياضي التونسي، في ال club، في صفاقس، في اي جمعية كانت. يا معلم فما joueur كره يشوطها بالقصبه normal في راسك، معناها انت فما joueur يعمل اللي عملته انت في ماتش كامل، فما joueur يتعامل بالطريقة هذيك، هنا يلوم عليك انت. براو اليوم كان باش تحكي لي على فوز النادي الافريقي، بالنسبة لي انا جابوا public le club اللي بالرسمي عمل لك عرض خرافي، عرض خرافي جاب لك الربح، الملاعبيه اللي ما قصروش في وسط ال terrain. première mi-temps يعتبر ممتاز وممتاز جدا على جميع المستويات، استحفاظ بالكرة، جمعية واقفه، عرف كيفاش يكور خاصة في التغييرات. ال milieu terrain اللي مستانس يلعب بثلاثة وشهاب العبيدي القدام ولاري العزوني، ليه المرة ذي فيق باللعبه. راهو Espérance من الاخر قوتها في الوسط، كوليبالي، بوغرين، بالرمضان، ثلاثة هذم راهو يعملوا الفارق. خويا يسكر لك، يلعب لك بكوسي واحمد خليل اللي مقابله مش عاديه، ومعاهم لاري العزوني اللي يحاول يطلع. الدور الدفاعي ما عملوش، راهو تقريبا هذا الكلام اللي تحدثت عليه البارح. راهو اللي ما سمعش الفيديو نتاع البارح بالنسبة لي انا فاتته برشا حلقات، على خاطر كي تفرج في المقابلة راهو ظاهر كل شيء. اذا كنت تحب تاكي وتطلع على القدام وتنزل، راك لازمك لهنا تهبط شهاب العبيدي وتلعب بثلاثه، وخاصة عنده النزعة الهجومية واللي هذيك يا معلم راهي جابت لك الهدف. به خليني الساعة في ال première mi-temps. première mi-temps فاجأ نبيل معلول اللي لعب لك بثلاثه، تلقى روحك الشيخ اللي يلعب attaquant de pointe واللي قلت لك راهو ريتو هذاك راهو ماهوش joueur station، ما هي فما كورة صاحبه تركز عليه باش يعطيه passe ويعاود له ويدور، يا معلم لصقه في وجهه. باهي هذه حاجه. اثنين، انت هبطت ادم قرب، بالنسبة لي انا تعتبر خطوة ممتازة من المدرب، اما يا خويا ال changement اللي عملته deuxième mi-temps قلبت على روحك اللعبه. راهو عادي ريت deuxième mi-temps عادي ترجي تربح عادي على الاخر تماركيلك ما فماش. يعني تشوف ال club انت première mi-temps تعدي mi-temps ممتاز، deuxième mi-temps ال changement اللي عملته خرجت ادم قرب، الشيخ ذا اللي حطيته joueur de couloir، ويوسف سنينه كان قدام ما ريت حتى شيء، ما ريتش انا ال club جمله. ال club في ال temps هذاك جا فيها ال temps faible على الاخر، خرج باخف الاضرار وما قبلش هدف بالرغم الضغط الكبير اللي خلقه الترجي الرياضي التونسي. première mi-temps ما ريتش الترجي جمله، نرجع نحكي عليه وحده في نهاية الفيديو. اما ريت ال club من الاخر اليوم جوارات تحب تقلع الطرح، اليوم جوارات تحب تربح، اليوم جوارات تجري برشا في وسط ال terrain. راك تشوف معناها تشوفهم الاولى على الكوره، تشوف ال défenseur الاول على الكوره، l'arrière gauche، l'arrière droit، اللي تحب انت. غير حاجة واحدة يا معلم، هكا التاوس عملوه قنطره، ريت على اليسار قنطره، معناها نبيل معلول من الاخر ركز اللعبة نتاع الترجي الرياضي التونسي. لو كان جا عنده حمد الهوني اليوم يحطوا لك على الجهة اليسار نتاع ال club يفتقك من بعضك من الاخر، راهو ياكلك ماكله. اما من بعد النادي الافريقي رجع في اللعبة، باش رجع بالتغييرات، دخلها في حيط المدرب، اما لكن على الاقل صلح، على الاقل وقت اللي هبط شهاب العبيدي وهبط وسام يحيى، اللي لهنا لو تحب ولا تكره au moins ولا ال club plus offensif شويه. زاد كيف كيف l'attaquant يا خويا، قلت لك راه يطلب في l'intervalle، قلت لك يطلب في ظهر ال défenseur ات، معناها تشوف كره centrage يقص تك يحط الكره في الشبكه. يا معلم مش تحب اكثر من هذا؟ انا بالنسبة لي راهو اليوم انتصار مستحق ومستحق جدا. اليوم كمكشخ ما عندكش علاش تتغشش، واليوم ك clubiste من حقك انك تفرح انك بالرسمي عندك جمهور خرافي يجيب لك في الاطراح، joueur ات تحب تربح، motivation من الملاعبيه، يحبوا يقلعوا الماتش، يحبوا يعملوا geste زهير الذوادي، والمدرب راهو اخطا واصاب. بالنسبة للترجي الرياضي التونسي يا معلم، اليوم تحب ولا تكره، خليك تكون واقعي. انا نعرف برشا مكشخين وتحدثنا برشا في الموضوع ونتابع برشا في les commentaires، راهو اليوم حتى مكشخ ما يقول لك اليوم الترجي الرياضي التونسي في احسن حالاته، راهو يقول لك من الاخر اليوم ما عنديش 11 في وسط ال terrain. ما عندكش 11 وقت اللي ما عندكش اصابات، ما بالك اليوم انت عندك تعب برشا ساعة الملاعبيه وعندك اصابات، وعندك حمدو الهوني شطر جمعية ما فماش، عندك الدالي بن رمضان اليوم تحب ولا تكره راهو تعب، وراهو زاد ال formation تاع ال club راهي سكرت عليه اللعبة برشا. اما لكن زاد ما عندكش بنك، ما عندكش شكون تبدل. اليوم كي تشوف ال changement تاع l'Espérance دقيقة 75 تقريبا ما فماش، ما فماش شكون باش يهبط. عزيز عبيد وانا الحمروني وانا بالريمه خذاك joueur ات كارو في الترجي الرياضي التونسي، راه كل انسان ياخذ حقه. راه انا بالنسبة لي كي نتحدث ونقول لك راه joueur ات هذاكم يكاروا في ال club على خاطر نعرفوهم عندهم تقريبا 4 و5 سنين، اما لكن اللي مش مستانسين به الترجي الرياضي التونسي يكاروا ب joueur ات كيما هذاكم عادي. انت اليوم تحب تربح النادي الافريقي ب joueur ات هذاكم، راهو بالنسبة لي ال club اليوم لو ما تربحش الترجي الرياضي التونسي بالنسبة لي انا انتهى الموضوع، ما عادش تربح حياتك كامله. لا تقول لي تجيب سعيد، لا تقول لي تجيب مورينو، تقول تبدل joueur ات، تقول لي اللي هو اليوم كما تحدثت في الفيديو نتاع البارح راهي اللعبة équilibrée ما بين الزوز فرق. نبيل معلول جد الفقير بما لديه، راه ما عندوش ميسي بناك وحطه وما حبش يهبطوا يكور. راه من الاخر اليوم لازمك تقتنع، عندك milieu terrain باهي، عندك l'axe central يعتبر ممتاز، فما اخطاء فردية لكن يعتبر ممتاز globalement، يتسميو خرجوا الطرح نتاعهم. اما بالنسبة للمهاجمين فماش، اما مهاجمين تحكي عليهم، اما مهاجمين اليوم تستنى في انيس البدري. انت ملاعبي كيما ذاك راني تحدثت عليه، راني مش نظلم فيه، راني مانيش نقدح فيه، راهو ملاعبي ما ينجمش يعدي لك، ملاعبي 1 contre 1 ما ينجمش يجري، ما عندوش حلول في البنك. شكون باش تهبط انت اليوم؟ تنحي شو اسمه، اليوم تنحي فادي العرفاوي وتنحي البدري، فما حتى واحد ما غير ما تقنع روحك بحتى حكايه. بالنسبة لبن حموده هذاك راهو اثبت اللي هو حاليا في الفترة الحالية مواطن عادي، راهو ما هواش في قيمة الترجي الرياضي التونسي من غير ما تغشوا عليه. اما لكن زاد يا معلم رجع لي لل club، انت اليوم كنت تستنى في ال Club Africain باش تهبط لك بشهاب العبيدي وباش تهبط لك milieu terrain خاصة لهنا باش تاكلك القدام، راك تاكل بونت وتاكل الثاني، ما تفدلكش ما فماش. انت خممت تلعبها ما شوية ماركيت لك l'Espérance، تتسمى به ال Club Africain اللي من الاخر ما لعبتهاش اللعبة هذيك. تقريبا joueur ات الكل قدموا مقابله ممتازه. اما اللي خارج النص وخارج الموضوع اللي الشيخ يا معلم، الشيخ تحدثت عليك باش نعاود نتحدث عليك. بالرسمي انا شخصيا راهو باهت، فما ملاعبيه باللي تكون باللي تغلط باللي تعمل باللي اما راهو فما راهو اهداف وفما طريقه نتاع تعامل نتاع كورة راهي ما فيهاش حديث. اللقطة اللي عملتها وكره على الطاير وضربتها في ال barre، انا بصراحة كان نرجع اللقطات اللي قبلهم ونقول هذا ماهوش نفس الملاعبي. يا معلم يا معلم يا معلم، بصراحة مقابلة ممتازة على جميع المستويات. première mi-temps كان ممل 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 جدا، deuxième mi-temps au moins شفنا شوية كورة، au moins شفنا شوية تنافس. راني قلتها ونعاودها اليوم، قيمة ال Club وقيمة l'Espérance بالاصابات نتاع المكشخة وكيف كيف، اما لكن زاد اليوم ال Club تستحق تربح. المقابلة الثانية اللي تخص الديربي اليوم وتقريبا نجم نقولوا proportionnel، وقت اللي تحكي اليوم على النتيجة نتاع المقابلة نتاع الديربي ال Club تربح l'Espérance، احكي لي على المقابلة الثانيه، النجم الرياضي الساحلي ينتصر على بن قردان. النجم الرياضي الساحلي متصدر، 3 نقاط مهمين برشا، ولكن زاد باش نحكي على لقطة واحدة ونتعدى مرور الكرام على خاطر انا شخصيا ما نجمش نسكت عليها. لقطة ضربه الجزاء اللي ما تسجلتش، وانا الحمد لله ما تسجلتش، على خاطر بالرسمي اليوم فضيحة فضيحة في كره القدم التونسيه. كان بيلانتي تتعطى بالطريقة هذيك، اصلا l'attaquant ماهوش مصدق روحه عنده بيلانتي، مش مصدق. بعد ما طاح عرفتك اللي يمثل حب comme si طحت، فضيحة فضيحه. المهم 2-0 ما جاوش بالبيلانتي هذيك، على خاطر انا واحد من الناس الحاجة هذيك ما تعديش مرور الكرام. في المجمل نحكيو على الجولة هذه، النادي الافريقي في المركز الثاني، مركز يعتبر ممتاز جدا بعد البداية السيئه. اليوم عندك 14 نقطة في المركز الثاني، بن قردين المركز الثالث ب 13 نقطه، ترجي الرياضي في المركز الرابع ب 11 نقطه، وبصراحة نقاط استفهام كبيرة على الترجي الرياضي التونسي. في المركز الاولاني اللي النجم الرياضي الساحلي apparemment تحسوا قرب برشا للبطوله. merci beaucoup على المشاهده، يعطيكم الصحه، نتلقاو في موعد جديد.